المغربي والجزائري حاليا بعد فوز المغرب على الامارات 3-0 واقصائها من كاس العرب، ايد بايد. يلا يا المغرب، يلا الجزائري، سالفوا مع بعض وايدك بايد يا كبير. انا شايفكم مبسوطين، اقسم بالله جزائريين فرحانين زي كانه بلدهم الجزائري تاهلت مش المغرب. انا بصراحه ما كنت اعرف ان المغربي والجزائري بيحبوا بعض لهي الدرجه، طلعوا بيعشقوا بعض. اقسم بالله اخوان جيران اخوان طلعوا، انا فكرت في عداوه بينهم صراحه. اقسم بالله شي بيرفع الراس، اخذوا حقك يا جزائري المغرب. هيدي قاضية حطوها براسكم يا جماعة. مع المغرب لا تستغرب، المغرب إلى نهائي كأس عرب بالمنتخب الثالث، مش منتخب أول ولا ثاني، المنتخب الثالث إلى نهائي كأس العرب. يا عفو الله شو هيدا يا جماعة، أقسم بالله شيء مفروض بالراس. 3 على الإمارات، 3 على الإمارات. آخر دقايق أجى الثاني والثالث، خلاص روحون. يا عفو الله. والله يا جماعة بعدنا هلا بقول وكرر، المنتخب المغربي أقوى منتخب عربي عبر التاريخ، أقوى منتخب عربي عبر التاريخ. إلى نص نهائي برجال بكأس العالم، إلى نهائي الأولمبياد، حققوا كأس العالم مع الشباب، وهلا إلى نهائي كأس عرب وممكن هن الأبطال. يا جماعة مع المغرب لا تستغرب، أقوى منتخب عربي عبر التاريخ ما تقصر. تبغوا توافقوني بكيف؟ يستاهل ابو رزيقه، رجل مباليش يا ناس. تخيل يشارك الدقيقة 74 ويصنع هدف الدقيقة 82 من 84 ويسجل هدف الدقيقة 92. يا رجل لا، هذا اللاعب يا اخوان يسجل وصنع، ما سواه المنتخب المغربي. يا هذا لاعب يا اخوان، كفل على المهاجمين يا شيخ. ابو رزيقه ناس، ابو رزيقه حمد الله يا حمد الله. المغرب يا اخوان في نهائي البطولة، وباذن الله السعودي لاحقكم وبناخذ حقنا وندعسكم وناخذ بطوله باذن الله. اللي ما تنام علينا باذن الله، الوعد ان شاء الله بعد مباراه السعوديه. لاقم تبي خمس صلاه على النبي. السلام عليكم. منتخب المغرب في نهائي البطولة العربية بثلاثية. مبروك لاخواتنا المغاربة وهارد لك لمنتخب. ألف مبروك لأهل المغرب يا أخوان، والله إنجاز عظيم يا أخوان، وصلوا لنهائي كأس العرب يا أخوان، وهارد لك المنتخب الإماراتي يا أخواننا. يا أخوان تتعوض خير يا أهل الإمارات وأهل المغرب، والله بتستاهلوا، قدمتوا بطولة ممتازة وبتستاهلوا النهائي بصراحة. الآن بدنا نشوف يا أخوان مين راح يواجه المغرب بالنهائي، مين راح يواجه المغرب بالنهائي، السعودية أو الأردن يا أخوان. خلينا نشوف. يا ساتر، المغرب تفوز 3-0 على الامارات في نصف نهائي كاس العرب وتنقذ سمعه الكره الافريقيه، وكذا المغرب رسميا تروح الى نهائي كاس العرب وتنتظر السعوديه او الاردن. بس الامانه اليوم المنتخب المغربي ضد الامارات شفناه بشكل مرعب صراحه، من اول دقيقه هم مستحوذين شايتين مسوين ضغط كل حاجه. الساطع عبد الرزاق حمد الله هو اللي تسبب بهدفين للمنتخب المغربي اول ما نزل، صنع الهدف الاول زي ما انتم شايفين، يسجل الهدف الثالث. يا اخوان الله يا الساطع يا حمد الله يا مجنون. لا تنسى تدق الفولو لاننا جايين لكم يا مغاربه في نصف النهائي، فخليكم جاهزين. يا اخوان انا ابغى المنتخب المغربي، هاتوا المنتخب المغربي عشان نجدهم مستقوين على الامارات. هاتوهم في النهائي باذن الله. انتهى النهائي ونجدهم باثنين ثلاثة. منتخب ضعيف، منتخب ما عنده شيء، باذن الله نجدهم باذن الله عند المنتخب السعودي. لايك فورس. الصاطي جيب الثالث للمغرب، جيب لي هدف الصاطي عبد الرزاق حمد الله. المغرب يسجل الهدف الثالث على الامارات. عبد الرزاق حمد الله حبيب الاتحاديين، ديما مغرب، ديما حمد الله.